سلام الله عليكم اخوتي. اليوم جيت نعاودكم القصة ديالي مع العالم الآخر اللي هو عالم الجن. قبل ما نبدا القصة ديالي كنتمنى ديروا الكيت وتعيشوا معايا اللحظة وتكونوا في واحد البلاصة اللي كالم. وبلا ما نطول عليكم اخوتي نبداو في القصة ديالنا. المهم، انا سميتي اشرف، 22 سنة، كنسكن بمدينة تطوان وعندي 3 ديال الخوت والوالدين طبعا. واعوذ بالله من قولت انا واحد الانسان اللي كيعجبني نسمع اولا نشوف اولا نقرا شي حاجه ديال الجن، لحقاش كيعجبني داك الشيء عادي، وكنقول كيف ما حنا عايشين حتى هما غادي يكونوا عايشين. وهادشي من الصغر ديالي وانا هكا داير. فين ما كان شي ظلام اولا شي خربه كيقولوا باللي فيها الجنون، كنت انا اصغر واحد في الدراري كنمشي معاهم وكنصطم معاهم وكنمشي معاهم في اي بلاصه كيظنوا باللي فيها الجنون ولا شافوا فيها الجنون. ومع مرور الوقت ولا داكشي بحال كنقول كيعجبني وعادي ولا الفتور. وكان ديما كيتسناوني انا ولاد دربنا حتى كنجي مع 6 ديال العشيه باش كيطيح الظلام باش نمشيو ندخلو لواحد المدرسه مهجوره كاينه نيت في الحومه ديالنا. كنت ديما كندخل كنت ديما كندخل معنا القران والشمع والملحه تحسبا زعما الا خرجنا شي جن نرشوها عليه. كيطيروني هذيك الساعه. وكنت كنتمنى شي نهار نتصادف مع شي منظر غريب في ديك المدرسه، مثلا نشوف شي جن ولا يطيح شي حاجه، المهم اي حاجه غريبه اللي تخلينا نزيد نامن بداك الشيء. لكن ما كانش كيحالفني الحظ، كنا غير كندخلو كنلقاو شي رسومات وشي كود شي كي شي حاجه مكتوبه على الحيوط صافي، وكنخرجوا بحال ما وقع والو. فقدنا الامل. واي واحد كنا كيعجبو المغامرات الاكثريه الا كنت مع ولاد الدرب، كل واحد كيبغي يبين زعما انه زعم على الاخر. واخا الوالدين كانوا ديما كيقولوا لينا عمركم توصلوا لديك المدرسه، ولكن اللي في راسنا ما كاينش اللي كيحيدهم منا. المهم، كانت هذيك بحال الهوايه ديالنا، كل نهار نفس الشيء، كنتلاقاو كنتجمعوا كنمشيو لديك المدرسه. ولكن هاد المره كنا كندخلوا وكنبقاو نعايروا فيهم على الله يخرجوا زعما، حتى كنسمعوا واحد النهار واحد الحجره كدير ضربات في الحيط. حق الله الا كلشي جمد كلشي تخلع. حسينا بداك الشيء بحال بدا كيكبر علينا، وتمينا خارجين بالزربه كنجرو. انا شخصيا واخا تخلعت، ولكن في نفس الوقت فرحت حيت داك الشيء بحال امنيه ديالي تحققت. المهم، فاش خرجنا وكنت فيا الفرحه حيت وقع شي حاجه في هذيك المدرسه. من تما جيت انا هابط بحالي للدار. مشيت للدار، صونيت وهي تحت ليا الوالده. مع فتحات الباب كنسمع واحد الصوت ديال القران مجهد. هو شكون هذا؟ ما هو الصوت ديال التلفازه، ما هو الصوت ديال شي واحد من خوتي كيقرا. وانا طالع في الدروج وكنطرح في نفسي بزاف ديال التساؤلات. هو يبان لي واحد الفقيه جايبين كنقول واش جايبين لي هي انا ولا شي واحد مات من العائله ديالي. ما فهمتش والو. يلا دخلت للدار وانا نلقى خالي و3 ديال خالاتي والوالده وواحد الفقيه شاد فراس ديال خالتي وكيقرا عليها بالجهد. شفت فيها كيبان ليا عينيها بيضين والوجه ديالها ما فيهش الدم وصبعانها معوقين. انا في ديك اللحظه زيد استغربت. هاد خالتي كانت عزيزه عليا وباقا صغيره وعاشت معانا، نقدر نقول بلي بحال اختي. وكنقول في نفسي يا ربي ما يكون طاري ليها والو، لان كان اول حاجه جاتني في بالي هي راه مسا شي جن. المهم، يلا جيت نتكلم وهي تسير لي الوالده من بعيد. قالت لي قطع الحس والاعصاب باينين ليها في الماء خلال الملامح ديال وجهها. انا ديك الساعه دخلت لقيت خويا الصغير صغر مني مغطي بالمانطا وخايف. كنقول اش كاين؟ ما بغاش يتكلم. وليت كنقول في نفسي ياك من المدرسه اللي كانت.
ياك من المدرسة اللي كنت فيها انا هي اللي كانت سبب في هادشي هذا، هي اللي كانت سبب في هادشي، وداك الجنون اللي فيها بحال الا بغاو ينتقموا مني. المهم التساؤلات تقدر تكون منطقية تقدر تكون لا. وشوية وهي دخل عندنا خالتي الكبيرة قالت لي اشنو طاري، قلت لها تبعيني باش ما يتخلعش خوك، قلت لها شنو طاري، قالت لي تبعني باش ما يتخلعش خوك الصغير. المهم دخلنا الكوزينة وهي تقول لي خالتي راه تسكنات، وانا في ديك الساعة ما نوصفش ليكم الاحساس ديالي، كنقول كنت سكنت غير انا ولا هي. المهم قالت لي كيفاش حنا تسكنات، واش حنا ما فهمتش، وهي تقول لي لا في الدار ديال جداتك، قالت لي بلي كانوا جالسين كاملين وهي كتسيق في الدار مع شي ستة ديال العشية نيت، وخالتي كان عزيز عليها واحد القضية كتسيق ديما الماء السخون. واحد الوقيته سمعوها حتى طاحت، ناضو كيجرو لقاوها مغيبة وكتقفقف، ما فهمو والو، كلشي تخلع، ها اللي كيقول ضربها الضو، ها اللي كيقول ضربها جن. المهم كل واحد شنو كيقول. كنا هابطين بها للسبيطار ساعة الوالدة عرفات بلي كاينة شي حاجة تما وهي تعيط للفقيه. المهم خوتي حتى لهنا غادي يسالي الجزء الاول، وان شاء الله غدا غادي نكملوا الجزء الثاني. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وديروا شي لايك.